يو السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي حلقه جديده. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في هذا الفيديو او في هذه السلسله تاع الفيديوهات اللي قررت انني نديرها. داكشي علاش تعطلت عليكم بزاف، فخديت واحد الوقت اللي طويل باش نجمع جميع المعلومات الكافيه باش انني ندير هذه السلسله. لذلك حطيت واحد البرنامج باش اننا نتكلموا على بزاف ديال الحوايج اللي كيخصوا الدراسه بتركيا. فطبعا موضوع اللي ماشي ساهل وماشي بسيط، فهو موضوع شاسع لان راه كتقرر المصير تاع الحياه ديالك الا جيتي تقرا هنايا. داكشي علاش حاولت انني نجيب لك اي حاجه تقدر تبسط لك الاختيار، تقدر تسهل لك وتقرب لك الرؤيه ديال هنا لعندك فقط فلاش يوتيوب. داكشي علاش تابوناو وحاولوا تتبعوا معنا هذه السلسله تاع الفيديوهات اللي غادي نبداوها اليوم. في هذا الفيديو واخا ما نتكلموش على شي حاجه كبيره في هذا الفيديو، فقط غادي نوريكم علاش غادي نتكلموا وغادي نهضروا على الفيزا، التاشيره. من بعد ان شاء الله غادي يجيو فيديوهات تاع المدارس وتاع كيفيه اختيار المدرسه. الوغ نبداو باول حاجه اللي هي التاشيره او الفيزا. شحال من واحد غادي يقول لي اش كتقول هيثم؟ راه الفيزا ما كايناش عندنا حنا في المغرب، يمكن لنا نمشيو لتركيا بلا فيزا. نعم متفق معك، ولكن عي في المغرب. وثاني حاجه فقط فيزا تاع السياحه، فيزا الدراسه، فيزا العمل، فيزا التجاره كتظن حتى هي كاملهم كاينين لتركيا. دونك الا بغيتي تمشي باش تقرا خصك دير فيزا، بغيتي تمشي باش تخدم خصك دير فيزا. كذلك غادي نتكلم مع الناس ديال الجزائر، خوتنا اللي في الجزائر، خوتنا اللي في جميع البلدان العربيه، راه ضروري خصهم يديروا الفيزا سواء سياحه او سواء دراسه. داكشي عشان انا جيت اليوم نوريكم كيفاش تقدروا تشدوا الفيزا. في المغرب كذلك كاينه، حيتاش واحد المعلومه مغلوطه عند الناس عندنا في المغرب، كيقولوا انا غنمشي نقرا في تركيا راه ما نحتاجش الفيزا. والمشكل اللي كيوقعوا فيه هو انهم كيقولوا هذا الشيء للسلطات في المطار، وشحال من واحد كيحبسوه من الفول ديالو وما كيخليوهش يمشي لتركيا باش انه يتسجل في المدرسه. داكشي علاش المغاربه ديالنا اكتشفوا واحد الطريقه اللي مبتكره، واحد الطريقه اللي ذكيه، هو انهم كيمشيو لتركيا من اجل السياحه ومن بعد كيتسجلوا في المدرسه، اذا للتهرب من الفيزا. اما الا مشيتي انت للمطار وقالوا لك فين غادي وقلت لهم غادي نمشي نقرا، وشافوا ان ما عندكش الفيزا ديال البلد ديال تركيا، فمن حقهم انهم يحبسوك لي زوتوريتي لوكال ديال البلد ديالك. اذا السلطات المحليه ديال البلد ديالك تقدر انك تحبسك وما تخليكش تسافر لتركيا باش انك تقرا. داكشي علاش اليوم جيت نشرح لكم كيفاش انكم تقدروا تدوزوا لتركيا باش تقراو في كل امان وكل المسائل القانونيه. فبالنسبه للمغرب، بالنسبه للطلبه من حقهم انهم يقولوا ان احنا غادي نمشيو سياحه ويمشيو لتركيا، لان داكشي صراحه منطقي، لانك كتمشي حتى كتشوف واش تعجبك اليونيفرسيتي، واش غيعجبك الجو تماك، عاد تقدر تختار واش تقرا ولا لا. دونك انت غادي سياحه، كتمشي حتى لتماك وكتشوف واش بغيتي تقرا ولا لا. الا بغيتي تقرا كتمشي تشوف لي زونيفرسيتي، كتشوف اللي عجباتك وكتسجل فيها. دونك هذه طريقه منطقيه 100%. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروها، فانا غادي نوريكم، غادي خصني نوريكم، ضروري نعطيكم معلومات صحيحه كيفاش تشد الفيزا. دونك اللي بغى يديرها يقدر يديرها، كذلك اللي بغى يجي للعمل هنايا يقدر يديرها كذلك. فحنايا الطريقه المبتكره اللي قلت لكم اختاروها المغاربه وابتكروها، هو انهم كيجيو حتى لهنايا وكيختاروا اليونيفرسيتي اللي بغاو، ومن بعد كيديروا كارت سيجور ديالهم، وملي كيرجعوا للمغرب كيرجعوا بكارت سيجور. دونك كيوليو يخرجوا بكارت سيجور. انا عندي كارت سيجور، انا سيجوري في تركيا ماشي سيجوري هنايا. دونك هذه هي الفكره، واضحه وسهله. ولكن كما قلت لكم انا هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش انكم تدفعوا الفيزا، سواء خوتنا اللي في الجزائر، سواء خوتنا اللي في جميع البلدان العربيه، سواء انت اللي في المغرب وبغي دير الفيزا، فغادي نوريكم. لذلك تابعوا معنا الفيديو. عرفتي خوتي انا جالس دابا في واحد الجرده هنايا شحال كبيره وزوينه صراحه، انا كنسميها غابه ماشي جرده، دايرينها هنايا في الحي، في ساكن الناس ديال الحي اللي بغاو يجيو يفوجوا، اللي بغاو يجيو يديروا السبور. صراحه كبيره بزاف. جيت اليوم صراحه معول باش نصورها لكم ونبارطاجيها معكم في الفلوق، مي دوماج لقيتها عامره بالناس. مع اول حاجه يلا اليوم سخن الحال، يلا اليوم طلعت درجه الحراره 13 درجه تقريبا، يلا الناس بداو كيخرجوا، يلا الناس بداو كيمشيو يديروا النزهه، كذلك يلا الناس بداو كيديروا السبور. دونك لقيتها عامره وما يمكنش نبقى نصور في الناس، شحال واحد ما كيبغيش يتصور من حقهم. لذلك خصني نخلي حتى ان شاء الله تخوا شي مره ونجي نصورها لكم. واحد الجرده اللي كبيره بزاف، كبيره صراحه كتعجبني بزاف، وتلقى فيها الراحه ديالك كما كتشوفوا الكالم. جيت البلاصه معزوله هنايا ما كاينش الناس، اما تما كاين الناس. جيت البلاصه معزوله باش نصور الفيديو ديالي على خاطري. دونك خلينا نهضروا على الفيزا وما تخرجوش من الفيديو، كملوا معنا الفيديو حتى الاخر، حيت كاين شي حاجه ضروريه خصني نقولها لكم. كنأكد عليكم انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا ديك الحاجه اللي غادي نهضر عليها. كذلك الا سايين هذه السلسله تاع الفيديوهات غادي ندير لكم في الانستغرام ديالي، الانستغرام ديالي اللي هو هذا،
وهذا دخلوا ليه. غادي ندير لكم واحد الكيو ان اي، غادي تحطوا الاسئله ديالكم في واحد ستوري، ومن بعد غادي نجاوب على كاع الاسئله في اليوتيوب في فيديو. لذلك انا الا ما شرحتش مزيان في دوك السلسلات كاملين، نتوما غادي تجمعوا الاسئله ديالكم وغتكتبوهم وغادي تصيفطوهم ليا في الكيو ان اي، وانا غادي نبحث. الا ما عرفتش، الا عرفت بيان سور غادي نبارطاجي معكم وغندير فيديو وغادي نشرح كاع التساؤلات اللي عندكم، وغادي نعاود ندير كيو ان اي الثاني وكيو ان اي الثالث تتفهموا كل شيء. فان شاء الله نتمنى انكم تكونوا قابلين على هذا البرنامج اللي درت. لذلك خليوني نقول لكم دابا شنو هما الشروط ديال الفيزا وكيفاش انك تقدر تدفعها. الا كنتي ايتيديون، اول شرط باش انك تدفع الفيزا التركيه، اول شرط هو القبول الجامعي. اذا اليونيفرسيتي خصك دير عندها واحد القبول او واحد التسجيل اولي من المغرب او من البلد الاصلي ديالك، وانها تعطيك القبول الجامعي، لانك ما يمكنش تشد فيزا ايتيديون الا ما عندكش قبول جامعي ديال واحد اليونيفرسيتي، ولو داك القبول اللي كيسموه قبول كونديسيونيل، بحال قلتي كيقولوا لك اكسبتاسيون كونديسيونيل. دونك حنا قبلناك، ولكن بواحد الشرط هو انك تكمل خلاص كاع داك الشروط، ماشي مشكل، هذاك حتى هو كندفعوه في الفيزا. ثاني شرط هو جواز سفر صالح لمده 6 اشهر بعد مده انتهاء صلاحيه التاشيره اللي كتدخل بها لتركيا. ثالث شرط هو الضمانه الماليه، لا غارونتي فينونسيير، فيها 3 انواع، سواء 3 تاع لي غولفي بونكير، سواء اون اتيستاسيون دو سالير، سواء ان ريجستر دو كوميرس. هادشي صراحه انا ماشي الا بغيتي تقرا، حتى الا بغيتي دير شي حاجه اخرى، دونك ضروري خصك تبرر واحد لا غارونتي فينونسيير. مي ما عرفتش وما متاكدش واش الطلبه باقيين كيديروا لهم هاد لا غارونتي فينونسيير ولا حيدوها. وطبعا اي فيزا خصك دير واحد الطلب خطي وتوقعوا وتحط معاه التصويره ديالك ودفعوا في القنصليه التركيه في البلد ديالك. كاين واحد الفيزا اللي كتسمى اي فيزا، الكترونيك فيزا، راه نخلي لكم اللي في الديسكريبسيون بغيتو تشوفوها. تقدر تدفع بارسيت وتخلص بارسيت ودير كلشي بارسيت وتخرج لك الفيزا ديالك بارسيت. مي هذه صالحه غير اللي بغى يدير التجاره، اللي خصو الفيزا تاع التجاره ولا الفيزا ديال السياحه. اذا اللي عنده في البلد ديالو فيزا تاع السياحه. بالنسبه للناس اللي عندهم العمل او الدراسه، فضروري خصهم يتوجهوا للقنصليه او السفاره ديال تركيا في البلد ديالهم ويتقدموا بطلب باش انهم ياخذوا الفيزا ديالهم. وطبعا الفيزا ديالكم كتستغرق ما بين شهر واحد ل3 اشهر باش تكون موجوده وتاخذوها وتسافروا بها للبلد اللي هو تركيا باش تكملوا فيه الدراسه ديالكم. هادشي اللي كاين اخوتي. نتمنى يكون هادشي عجبكم، نتمنى تكونوا استفدتوا وتكونوا عرفتوا واحد الفكره على ان راه تركيا الا بغيتي تقرا راه كاين الفيزا من المغرب. اما بالنسبه للدول العربيه الاخرى راه كاينه الفيزا ضروري. دونك هذه اول حاجه بغيت نبدا بها السلسله ديالي. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضر لكم على النظام الجامعي في تركيا، كيفاش الناس كيقراو، ونهضر لكم على التعليم الخاص والتعليم العام، وكذلك غادي نتكلم لكم على المنح ان شاء الله جايين الفيديوهات الجايين. دابا وصلنا لداكشي اللي كنت قلت لكم في الاول بغيت نهضر معكم عليه، فان شاء الله نتمنى انكم تستجوبوا معاه و تعطوني الاذن ديالكم الصاغيه. موضوع مهم بزاف، فخليكم معايا وسمعوني شنو غنقول لكم. الوغ السوجي اللي بغيت نهضر عليه هو واحد البنت في عمر الخيام كانت كتقرا معنا، مريضه وكتطلب منكم كامل المساعده، لذلك جيت نهضر على هذا السوجي. فالبنت مسكينه عندها تشمع الكبد، واللي نتج على هذا التشمع الكبد هو سرطان الدم. عامين ما قدرتش انها تكمل، تستطيع انها تحضر الدروس، فعامين تاع المرض، عامين عن انقطاع الدراسه. نتمنى ان شاء الله تشافى وترجع للدراسه ديالها. فالحاجه اللي كطلب منكم هو انكم تشوفوا شي حل ليها، تشوفوا الجمعيات، سالوا اي واحد تعرفوه جمعوا ليها المعلومات، كذلك شوفوا واش كاين شي مساعده، شي عمل خيري. كاين جمعيات كيديروا هذا الشيء، كاين جمعيات كيديوها الناس اللي محتاجين انهم يتداووا برا الوطن، انهم يمشيو يتداووا خارج الوطن، لان اغلبيه الاطباء كيقولوا لها ما كاينش علاج للمرض ديالك داخل ارض الوطن. اذا كما قلت لكم المرض هو تشمع الكبد الناتج عن سرطان الدم. فنتمنى ان شاء الله كاملكم تبحثوا، كاملكم تسولوا، اللي ما قدرش انه يعطي شي حاجه يسول، ونقلبوا على المعلومات. ما تعرف نتلاقوا شي جمعيه اللي تكلف ليها بكل شيء وديها تداوى خارج ارض الوطن على ما قالوا لها الاطباء ديالها، اللي قالوا لها ما كاينش علاج في المغرب. الطلب الوحيد ديالها ملي هضرت مع الطلب الوحيد ديالها هو انها باغا تعيش. نحاولوا ما امكن كاملين اللي كيتفرج في هذا الفيديو يحاول يدير ولو 1% من المجهود ديالو في سبيل هذه البنت باش انها ان شاء الله تشافى وترجع للقريه ديالها. وانا واثق ان الله غادي يشافيها، وانها غادي ترجع وتكمل القريه ديالها، وانها غادي تكمل الحياه ديالها، وانها تعيش. لذلك كنطلب منكم كاملين انكم تهضروا مع اليوتيوبر اللي كاين بزاف تاع اليوتيوبر كنعرفهم كيديروا بحال هذا الشيء، كاينين على خارج ارض الوطن، وتيشوفوا جمعيات، تيشوفوا شراكات باش انهم كيساعدوا بحال هاد الانواع
تاع الامراض اللي العلاج للاسف في المغرب قليل، ماشي ما كاينش، ولكن ما كاينش الادوات ديالو، ما كاينش باش يتداوى. لذلك كنتمنى في القريب العاجل انكم تفعلوا مع هذا الفيديو. غادي نخلي لكم لي كوردوني ديالها، الرقم الهاتف لتحت، ولا صيفطات لي واحد الفيديو غادي نخليه لكم في الاخر تاع هذا الفيديو بعد ما نسالي الهضره ان شاء الله. فنتمنى من الله ان نلقاو حل لهاد البنت. فنتمنى منكم حتى نتوما انكم ديروا واحد المجهود معها. فإلا خلات لي الفيديو راه غادي نخلي لكم في الفيديو تاعنا، نقول لكم السلام عليكم، وتسناو الحلقات الجايه والفيديوهات الجايه اللي غادي تكون في الايام المقبله القليله. الى اللقاء. السلام عليكم. معكم فاطمة الزهراء، 18 سنة، مريضة بتشمع الكبد، والسبب ديال تشمع الكبد هو سرطان الدم. عامين دابا وانا كنعاني. مؤخرا درت واحد العملية ديال سرحت واحد العرق جاي من القلب الكبدة، على اساس باش يمشي الماء ساعة والو، الماء باقي هو ديما كرشي كنخويها من الماء. يعني باقة في علاج وباقة، ودابا الحل الوحيد عندي هو نزرع الكبدة. الأطباء توصلوا أنه ضروري من زرع الكبد، والحل في المغرب ما كاينش. عيت ما ندق في البيبان والو دون جدوى. كنطلب من الناس ومن المحسنين اللي شاف هذا الفيديو يعاونني ويساعدني باش ما نضيعش. بغيت نرجع نقرا، ضاعت في حياتي، ضاعت لي قرايتي. كنت من احسن تلميذات في مؤسسة عمر الخيام بأكادير. رجع في الله. كنتمنى سيدي ربي يشوفني شي محسن من هذا الفيديو ويساعدني. باغا مازال نعيش، باغا مازال نحقق احلامي. بغيت نزرع الكبده. هنا المغرب ما كاينش، ضروري خاصني نخرج المغرب باش نزرعها. هنايا ما كاينش متبرع، ما كاين والو، يعني ضروري خاصني نخرج للمغرب باش نزرع الكبده. ويا سيدي ربي اللي شاف هذا الفيديو يعاونني، راه الخير عند الله كتير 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 كتير. ولهلا يخطيكم صحيحتكم يا سيدي ربي، لان الصحه نعمه ما كيعرف بها سوى المريض.